رمضان جاي ولأ لسه مش فاضل عليه كتير. احنا بنبتدي نشتغل لكل حاجة ليها دعوة برمضان من اول دلوقتي. في الفيديو النهاردة هتكلم معاكي على الحاجات اللي انتي محتاجة تعمليها قبل اصلا ما نبتدي احنا نشتغل على الكامبين بتاعة رمضان. قبل ما نبتدي، هاي، انا اسمي سارة القاهري، وانا بساعدك ان انتي تكبري البيزنس بتاعك وتزودي المبيعات بتاعتك من خلال السوشيال ميديا. هتلاقيني موجودة في كل حتة، انستجرام، فيسبوك، تيك توك، وكمان عندي بودكاست بستضيف فيها بيزنس اونرز حلوين جدا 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 بيشاركوا معاكي الخبرة بتاعتهم. رمضان من اهم الفترات في المبيعات في الريجن بتاعتنا، علشان دوت اكتر وقت الناس بتستهلك فيه محتوى ومشتريات، فالقوة الشرائية بتاعت العميل بتاعتك بتزيد بنسبة عالية جدا جدا جدا. ومفيش حاجة اسمها ان في منتجات مش بتبيع في رمضان، كل حاجة بتتباع في رمضان، بس انتي محتاجة ان انتي تسوقي لها صح. طبعا كل حاجه اللي هي الحاجات اللي احنا بنستخدمها في حياتنا الطبيعيه، لو انت مثلا بتبيعي حاجات للبيت تتباع، بس لو بتبيعي خمره اكيد مش هتتباع في رمضان. بس انا بكلم البنت اللي عندها بيزنس في بيتها وبتبيع المنتجات من بيتها. رمضان كمان قوي جدا في ان انتي تقدري ان انتي تعملي براندنج قوي للبيزنس بتاعك، وتخلي ان انتي على طول البيزنس بتاعك والمنتج اللي انتي بتبيعيه والبراند بتاعتك على بال العميل بتاعك، وعلى طول يبتدي ان هو يفتكرك لبعد رمضان. المبيعات بتبقى عالية جدا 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 في الفترة بتاعه رمضان. الحاجة اللي مش حلوة قوي في رمضان ان انتي السعر بتاع الاعلانات بيعلى، عشان كل البراندز بتكون قاعدة بتعمل اعلانات في رمضان. بس الحاجة الحلوة ان الناس بتتفرج على محتوى اكتر في الفترة بتاعه رمضان، فدوت معناه ان انتي تقدري انتي تعتمدي على قوة التسويق بالمحتوى اكتر من انتي تعتمدي على الاعلانات بتاعتك. طيب احنا بقى ليه محتاجين ان احنا نعمل كامبين محددة ومتخصصة لرمضان؟ رمضان لما بتبقي عامله له كامبين محددة، دوت بيخلي ان انتي المبيعات بتاعتك من الكامبين دي بتبيعي لمدة 3 ل 4 شهور بعدها، بس من خلال المحتوى اللي انتي منزلاه في الفترة بتاعت رمضان. فده بيوفر عليكي اي اعلانات، لو انتي بتعملي اعلانات بيوفر عليكي كمان ان انتي تقعدي تصوري كتير كتير كتير. فاحنا اسنشلي اللي احنا عايزين نعمله ان احنا نشتغل اقل بس يجي لنا مبيعات اكتر، وديت الحاجه اللي انت لازم تبقي مركزه عليكي جدا فيها. الحاجه التانية برضو لازم تبقي عارفاها، ان طبيعي ان يحصل داون سيزون بعد رمضان، ان احنا بعد رمضان هتلاقي ان انت مبيعات بتقل، فانت ما ينفعش ان انت تبقي معتمده ان انت عماله تبيعي في رمضان وبعد رمضان ومش عارف ايه وكده. احنا نركز جدا في رمضان، هنبيع حلو في رمضان، بعد رمضان هيحصل لنا داون سيزون، الدنيا هتنام مننا شويه. فأجان علشان كده عايزاكي تبقي مركزة جدا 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 في الفترة وفي الكامبينز بتاعة رمضان اللي احنا هنعملها، وتبتدي تشتغلي عليها من دلوقتي حالا. قبل اصلا ما انا اجي اعمل كامبين الفترة بتاعة رمضان بالذات، المفروض ان انا اعمل ايه؟ انت دلوقتي ايديلي لو في عالم تحفة فظيع، عايزة انت يبقى معاكي شهر كامل بتجهزي لكل حاجة، بس realistically speaking وفي الحقيقة مش هو دوت اللي بيحصل. فاحنا نبتدي من دلوقتي وخلاص، ونحاول على قد ما نقدر ان احنا ندي نفسنا وقت كتير عشان نقدر ان احنا نعمل كامبين كويسه. وما تشتغليش كمان during الفتره بتاعه رمضان. الفتره بتاعه رمضان ديت انا شخصيا بحب ان انا ابقى مريحه، بحب ان انا اقضيها مع عيلتي، ده شهر العباده بتاعك. فانتي برضو مش عشان هو شهر اللي فيه سيلز كتيره يبقى احنا we're going to neglect كمان البارت السبيريتشوال بتاعتك. فركزي جدا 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 في البارت ديت. قبل ما نيجي نقرر احنا نوع الكامبين اللي احنا هنعملها تبقى عامله ازاي، وايه هي التفاصيل بتاعه الكامبين بتاعتك، انت عايزه تسالي نفسك انت حياتك عامله ازاي. زي ما قلت احنا عايزين نبص ان دوت شهر العباده بتاعنا، ده الشهر اللي احنا بنعمل فيه ريتشارج لبقيه السنه كلها. فانت مش هتقعدي تبقي قاعده بتشتغلي طول النهار، انت عايزه ان انت تبقي مديه نفسك شويه بريك محترمين. الحاجة التانية انت عايزة تبصي على المنتجات اللي انت عايزة تركزي عليها في رمضان. هل انت مثلا هتبيعي كل حاجة من عندك، ولا هتركزي على عدد معين من المنتجات؟ بتسألي نفسك السؤال دوت وبتلاقي إجابته في حاجتين. أول حاجة هتقولي لنفسك إن أنا دلوقتي عشان أعرف إن أنا أجيب النوع دوت هبيع مثلا this type of product، يبقى أنا محتاجة إن أنا أصنع كتير. فهل انت معاكي بادجت ان انت تصنعي؟ هل انت عندك الوقت في رمضان ان انت تبعتي كل الاوردرز دي؟ واخر حاجة كمان، ايه هي اكتر برودكتس هتبقى مفيده بالنسبه للتشينجز بتاعت اللايف ستايل بتاع الكاستمر بتاعك في الفتره ديت؟ يعني مثلا انه زي ما انا قلت في الكورس بتاع رمضان السنه اللي فاتت، وده كان كورس كسر لنا الدنيا وهقولك عليه بعد شويه، ان انت لما بتيجي تبيعي اي منتج بتشوفي ازاي بتدخلي المنتج بتاعك في الحياه بتاعت الكاستمر بتاعك. فانت تسالي نفسك انا دلوقتي لو انا مثلا ببيع برفيومز، لو انت بتبيعي بارفانات،
ازاي اقدر ان انا اسوق للبرفانات؟ هقول لها البرفيوم دوت رشيه على نفسك وانت رايحه تصلي تراويح عشان يكون ريحتك حلوه مع الناس اللي حواليكي. فانت بتاخدي منتج بيتلبس عادي او حاجه بتتعمل في الدي تو دي لايف بتاعه الكاستمر بتاعك، وبقول لها ازاي تستخدمه بشكل صح. بعد كده بنغير الرسائل اللي احنا عايزين نبعتها للكاستمر بتاعنا بحيث ان هي تبقى متماشيه مع اللايف ستايل بتاعه. انا كنت السنه اللي فاتت عملت الكورس بتاع رمضان. الكورس بتاع رمضان دوت قعدت معاكي عملت لك كامبين كامله ل10 ايام اللي قبل رمضان، الفتره بتاعه رمضان والفتره بتاعه العيد، فتبقي انت فاهمه وقايله لك اليوم دوت تنزلي كذا، اليوم دوت تنزلي كذا، اليوم دوت تنزلي كذا، وهكذا. لو انت اشتريتي الكورس السنه اللي فاتت، انا السنه دي عملت لك عليه ابديتس، والابديتس ديت هتبقى موجوده اوريدي على الكورس، هتلاقيها عندك على البورتال. لو انت ما اشتريتيش الكورس السنه اللي فاتت ومعكيش البادجت ان انت تشتري الكورس، انا عامله لك حاجه تانية، هي رمضان بلان PDF. ديت PDF بتعملي لها داونلود، بتقولك تنزلي ايه في الفتره بتاعه رمضان. هي طبعا مش مفصله زي الكورس ومش بشرح لك ازاي انت تعملي الكامبين بنفسك، هي كامبين ماشيه معاكي لسنه واحده، تاخديها للسنه دي تعمليها وتطبقيها وتشوفي نتيجه. بس اجان انا مش عايزاكي ان انت ما تشتغليش في رمضان. انا حرفيا عندي كلاينت اخدت الكورس بتاع رمضان، فضلت 4 شهور بعدها بتبيع وهي ما بتنزلش محتوى. ورقه وقلم بقى كده معايا ويلا بينا نعمل الكامبين مع بعض. اول حاجه هتقولي لنفسك انا اهدافي ايه. اهدافي in terms of حاجتين، اهدافي in terms of فلوس، انت عايزه يخش لك دخل قد ايه في الفتره دي، والحاجه التانية كمان اهدافي in terms of انا عايزه اشتغل قد ايه. وهتسالي نفسك هل انا لو قلت لنفسي ان انا عايزه اشتغل مثلا ساعه، هل انا في رمضان هل انا من الساعه دي رياليستيكلي اقدر ان انا اعمل $100 ولا لا؟ وتجاوبي على السؤال ده قبل ما نبتدي احنا نقول الجول ده رياليستيك ولا لا. السؤال التاني اللي هتسالين نفسك هو انا معايا بادجت قد ايه؟ هل انا معايا بادجت ان انا عايزه اعمل اعلانات ولا لا؟ ولو يبقى بادجت الاعلانات دي هتبقى ايه؟ لو مش هعمل اعلانات انا المفروض ان انا هصرف قد ايه على المحتوى اللي انا هصوره ده؟ ومن هنا نبتدي ان احنا نسال نفسنا انا هصور ازاي وفين، كل التفاصيل بتاعه التصوير بتاعتك. لو انت اخدتي الكورس بتاع الريلز وعايزه تصوري انت بنفسك تعملي برده كده، بس لازم تبقي حاطه لنفسك تايم لاين عشان نبتدي. من هنا بقى هتسالي لنفسك الاسئله اللي انا I just mentioned. الكامبين بتاعتي الهدف بتاعها ايه؟ الهدف المفروض يكون ان انا بعلم الكاستمر بتاعي ازاي يستخدم المنتج بتاعي في الفتره بتاعه رمضان، او لو انا مش عندي وقت ان انا ابيع في رمضان ابقى انا بعلم الكاستمر بتاعي قيمه المنتج بتاعي. كده احنا زي ما اتفقنا الكاستمر بتاعي هيبقى بيتفرج على السوشيال ميديا اكتر في الفتره بتاعه رمضان، وعنده وقت يتفرج على الحاجات اللي على السوشيال ميديا اكتر. فانا عايزه ان انا الكاستمر بتاعي يبقى قاعد على السوشيال ميديا والكونتنت بتاعتي بتطلع له. هل هتشتغلي مع انفلونسرز ولا لا؟ وانا كده ان شاء الله هعمل فيديو كامل بيتكلم على الشغل مع الانفلونسرز بالذات في الفتره بتاعه رمضان. بس لو انت هتشتغلي مع انفلونسرز مين اللي انت عايزه تشتغلي معاهم؟ فانت هتظبطي لنفسك الجولز بتاعتك، هتظبطي نفسك من الجولز بتاعتك الناس اللي انت هتبقي شغاله معاهم سواء مصورين او انت هتصوري لنفسك ازاي، المحتوى اللي هينزل دوت هيبقى بيكلم مين، بيخاطب مين. فانا لو انا الكاستمر بتاعي مثلا واحده بتبقى قاعده مشغوله وبتشتغل مثلا في بنك، ورمضان ده انا طبعا مش عارفه شغل البنوك، بس لا تسي مثلا رمضان بالنسبه لشغل البنوك تقيل جدا، فهي قاعده مش عندها وقت، ازاي انا البرودكت بتاعي هيقدر ان هو يخش في حياتها؟ الشنطه مثلا بتاعه اللابتوب بتاعتنا الجديده ديت رمضان كولكشن، تقدري ان انت تاخديها معاكي الصبح الشغل وبعد الظهر كمان تنزلي تفطري بيها، ولو رايحه سحور مع صحابك تاخد حاجتك مثلا. فازاي البرودكت بتاعي هيستخدم في اللايف ستايل بتاع الكاستمر بتاعي؟ ولما بقول كلمه لايف ستايل، الكاستمر بتاعي في الفتره بتاعه رمضان عنده كذا حاجه: شغل، عيله، صلاه، وخروجات وعزومات وسوشيال لايف مش بتكون موجوده اصلا في العادي. فدي الاربع خانات اللي انت عايزه تحطي فيها المنتج بتاعك وتركزي على خانه فيهم وتبقى ديت اللي احنا هنستخدمها في الفتره بتاعه رمضان. من هنا هتصوري المنتج بتاعك وهو بيستخدم في السيتنج بتاع الخانه اللي انت حطاها. as I mentioned في اول الفيديو، انا عامله الكورس بتاع رمضان، والكورس بتاع رمضان دوت هو كورس مديكي بلان كامله متكامله للبزنس بتاعك في الفتره بتاعه رمضان، ان انت تبيعي المنتجات بتاعتك من خلال المحتوى بتاعك في الفتره بتاعه رمضان. مدياكي بلان يوميه تنزلي ايه ال10 ايام اللي قبل رمضان، تنزلي ايه كل اسبوع في رمضان، والفتره بتاعه العيد كمان ازاي تعملي كامبين للعيد وكامبين لرمضان كويسه عشان تزودي المبيعات بتاعتك. الكورس حاليا متاح، تقدري ان انت تشتركي فيه، هتلاقيه موجود تحت في اللينك اللي في البايو. ولو انت عايشه في مصر، احنا عندنا ابديت لمصر،
الناس اللي ما تعرفش، انا في الامارات، الشركه بتاعتي في الامارات، فاحنا كان عندنا مشكله في الدفع للناس اللي مش عارفه تشترك من مصر ان هي تدفع على الويب سايت بتاعي. فاحنا دلوقتي عندنا اوبشن خلاص ان انت تقدري ان انت تدفعي في مصر. فانت لو مهتمه ان انت تشتري اي حاجه من عندنا وعايز تشتركي من مصر، ابعتي لنا رساله على انستجرام، التيم هيبعت لك اللينك اللي انت بتدفعي من عليه من مصر عشان ما يكونش عندك اي مشكله الاشتراك. بس الحقي من دلوقتي نشتغل على الكامبين بتاعت رمضان، ده احلى وقت في السنه كلها. وقولي لي تحت في الكومنتس انت بتبيعي ايه، ولو ديت اول سنه او تاني سنه ليكي في البيزنس، وكام رمضان عدى عليكي وعملتي ايه في الرمضانات اللي فاتت. واشوفك ان شاء الله في الفيديو الجاي.